طريقة إضافية لفهم ال ADHD، خلينا نحكي عن التونينج للكورتيكال بيراميدال نيورونز. تمام. الكورتيكال نيورونز حكينا بيصير لهم في تونينج بيكون بي بسبب النورابينفرين او بالدوبامين، وحكينا الريسبتورز اللي بنشتغل عليهم من الدوبامين احنا بنشتغل دي 3 ودي 1، والنورابينفرين بيشتغل على الالفا 2 اي بشكل اساسي. وهون راح نحكي عن الدي 1 والالفا 2 اي لانه لهم علاقه في الموضوع. هو الاوبتيمال اللي مطلوب مشان البيراميدال سيل فانكشن يكون كويس هو يكون يعني لا زياده كثير ولا ناقص. لا زياده ولا ناقص. ايش هو الشغل على الدي 1 ريسبتورز والالفا 2 اي؟ الالفا 2 اي ريسبتور لما يشتغل عليه الدوبامين بيزيد الكونكتيفيتي وبيخلينا نركز. الدوبامين دي 1 يعتقد انه دوره اكثر بالاكسكلوجن او نوع من السايلنسنج للنويز، فخلص بخلينا نركز على شيء واحد. هذا الدي 1. الان بطبيعه الحال لما يكون قليل عندنا سواء الاكتيفيشن للدي 1 او الالفا 2 اي، فبطبيعه الحال ما راح يكون عندنا لا تركيز ولا نشيل النويز كثير، فبيصير عندنا ما في تركيز. الآن إذا كان كثير فهو بيصير في عندي أشياء كثير أركز عليها فبصير distracted، فعلى الجهتين ما في تركيز باختصار. هذا بيخلي البيراميدال فانكشن على الجهتين سواء تو هاي دي 1 والفا 2 اي ريسبتورز ستيميوليشن لهي الريسبتورز، او تو لو على الجهتين بيكون عندنا مشاكل. بالاضافه طبعا لما يكون كثير، لما النورابينفرين بيشتغل كثير برضه رح يشتغل على الالفا 1 ريسبتورز وبيزيد الطين بله.